السلام عليكم، اش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نهار جديد، فلوق جديد. اليوم غندير لكم فلوق وروتين ديال نهار الحد. انا نضت الحمد لله دابا الصباح هذا، نضت الحمد لله والشكر لله. فطرنا، كاينه الشتيوه، الله يعطينا على قد نفع يا سيدي ربي. ورجع واحد السم، واحد البرد، حتى قلنا الحمد لله راه هاد الحال رجع واحد البرد والسم. الصباح هذا كنت تقديت البارح الدجاج ووصلته ليا الوالده، الله يخلي لها صحيحتها، وقلت نصايب واحد شي بسيطلات ولا بريوات، كل واحد كيفاش بغى يطويهم. انا غنطويهم على شكل نص بريوات ونص بسيطلات، وقلت نحطهم في الكونجيلاتور هكا كينفعوني النهار اللي نكون هكا عيانه ولا عندي ما يدار. نجبدهم كندير غير حسوه ولا شليضه هكا. الا كانوا بالليل كنزيد معاهم حسوه، ولا كنا بالنهار كندير معاهم شليضه ونحطهم. وعاوتاني الا بغيت نديرهم للبنات يديهم من المدرسه. قبضت هنا الدجاج، ها هو مغسول بالحامض مزيان. درت معاه واحد 3 الفصوص ديال الثومه حكيتهم. غندير واحد 3 البصلات هادو. غندير بسيطلات، انا غنديرهم مالحين ديال الدجاج مالحين. غندير القزبر ومعدنوس، ها هما الله قربتو طري. واحد جهد غير معلقه كبيره حيت مازال غنديرو في الاخر. وغندير خليط بين زيت المائده وزيت الزيتون. نطيب هاد الدجاج هو الاول، حتى زيت الزيتون ها هي شويه شويه. غندير شويه الملح، غير شويه لان الدجاج راه مغسول بالملحه. شويه ديال الابزار، نص المعلقه، حيت غندير انا الهريسه حتى الاخر. غندير دابا شويه السودانيه، اللي ما بغى السودانيه ما يديرهاش. ندير شويه ديال السكنجبير، ماشي شويه، معلقه صغيره ديال الخرقوم، الكمون، قزبر حبوب. انا هادشي خليته بالقراعي، معلقه ديال القزبر حبوب. بالنسبه اللي بغى يدير الهريسه قلت لكم حتى الاخر. تحميره، العطريه كلها ديال الحوت، ولا عندك تخليطه ديال العطريه ديال الحوت ديرها. انا ديك التخليطه ما عنديش، على داكشي علاش درت. الا عندك غتاخدي التخليطه ديال البسطيله، الماء درتو باش يطيب ليا، باش نروي به ما طيب. حطيت دابا الكوكوط على البوطه باش نقلي شويه داك الدجاج باش تدخل فيه العطريه. وكون اللي لقيتيه كان افضل، انا ما لقيتوش لانني البارح ما دخلتش بكري لداري. صافي عكست ملي جايبه التقديه، صافي الله وجيت هنا حتى هنا صافي عكست. ما هو يترقد. لحت هنايا واحد ربع حامضه مسيره، قطعتها طريفات ولحتها. وغندير نص عصير ديال حامضه، ها هي انا حكيت لها جلوفه درت بها واحد الكيكه. نص عصير، هانتوما غنعصر غير نص حامضه لان الدجاج انا غاسلينو بالحامض. نقلي ونحركو. لما غيجيكم شويه ضبابه كاينه، نتمنى يكون واضح. الصباح وشوف كي تتبان الحال. نحرك مزيان، نقلي هذا الدجاج. انا غنستمر هكا حتى نقلي الدجاج مزيان، عاد نتلاقى معكم باش نمرقوه. بعد ما تشحرات ليا مزيان داك الدجاجه. بالنسبه لي ما قلت لكمش شحال درت الدجاج نتوما على حساب شحال. واش غديروا بسطيله كبيره، واش غديروا غير بساطل صغار. انا هنا 2 دجاجات غير صغار، حيدت ليهم الرجيلات، حيدت لهم ودرت كلشي. الرجيلات حيدتهم هانتوما ودرت هانتوما. وبالنسبه للماء دابا هنايا زدت نص كاس ديال الماء اللي زدت.
نص كاس غنسد ليها. هاي حليت على الكوكوط، ها هي طابت، شفتوا لقيت الدجاج طاب. دابا غنخلي الدجاج غنقبط. قبل انا راه قبضت الفيرميسيل، ما صورتوش معكم لان معروف. درت واحد هاد الحموريه اللي كتشوف، واحد المعلقه الهريسه في الماء غليان، ولحت فيه الفيرميسيل. هنا درت 3 ديال المربعات، واحد ورقه سيدنا موسى، وصفيته. دابا غنحيد ديك الدجاج باش نخلي غير المرقه بوحدها. غنحيد ديك الدجاج، نخلي ديك التغميره تعقد ليا. غنحيد الدجاج ونحطو فواحد الطبسيل ونرجع معكم. انا من خليت غير المرق بوحدو، غنخليه حتى ينقص شويه عقاد لينا باش ندير فيه الشعريه. لوح فيه الشعريه. هادشي اللي بقى راه غير طريفات الدجاج اللي بقاو ليا هنا. وبالنسبه هنا الزيت مقله، درت فيها واحد معلقه ديال الزبده، وواحد 2 معالق الزيت وثومه. غنشحرهم باش نضيف ليهم شامبينيون. نتوما الفطر نتوما غديروا المعلب، انا درت الطري. بالنسبه لهاد الماكله هادي انا غنضيف ليها هنا الشعريه. بناتي جاهم الجوع باش بغيت نخرج باش نمشي نخدم. داكشي بغيت نخلي هادي باش تبرد ليا باش نجيب معايا الورقه. غنضيف هنايا ديك الشعريه باش تشرب هذيك المرقه كلها. هانتوما بعد ما صافي شربات ليا، شفتوا شربات ليا، غنطفي البوط. غنضيف الشامبينيون. انا قبضته هنايا شامبينيون طري، غنضيفو لهذا الخليط. ودابا ضفت الشامبينيون نوار حتى هو، شامبينيون نوار حتى هو، ها هو ضفتو. نشحر كلشي. غندير الملحه والبزار صافي. هنا الملحه والبزار، شويه ديال الملحه والبزار، شويه ديال البزار. كنزرب بناتي قال لك صافي. من بعد انا نضيف واحد زلافه فيها كورنيشون قطع وزيتون خضر. المهم زلافه لارض. واحد ربيع ديال الحامض مسير. صافي غنشحر كلشي مزيان وغنطفي ليه ونخليه تيبرد. والدجاج غنفرتو تنتلاقاو ان شاء الله. نسيت ما قلت لكم، انا رديت هذه هنايا باش تنحيدها على ود التصوير. نسيت ما قلت لكم، واحد 2 معالق كبار ديال القزبر والمعدنوس غنضيفهم. دابا من بعد ما نقيت الدجاج، ها هو داك الشامبينيون اللي درنا، نخلطو كلشي وغنديرو هاد الشعريه هادي حتى هي، نخلطو العناصر كلشي. ما قدنيش انا ديك البانيور، ديت للكوكوط. انا هزيت واحد المعلقه ديال الهريسه، ها هي هذه اختياريه. وغنزيد واحد شويه ديال الفرماج، هذا غير موزاريلا، عندي واحد شويه هنا. الفرماج عندي في الكونجيلاتور، هنا قياس ديال الفرماج اختيار. دابا غنخلط كلشي وغنخليه نمشي ان شاء الله حتى من نتغدى نجيب الورقه عاد نكمل معكم. ودابا خرجنا باش نتغداو ان شاء الله. شوف الدنيا راه الشتا ما بقاتش كتصب، ولكن الدنيا مضببه. صبات سبحان الله في الصباح مزيان. دابا العشيه شفات الدنيا. جينا لهنا التماره قريب ديال الدار. هنا الاخوين، هنا هاد الشارع معروف في لي كافي وكلشي. هنايا غنشوفوا فين غنمشيو ناكلو. وانتوما معايا. دخلنا لهاد الريستورون، هادي مولفه كنجي لها نوفا. المنيو ديالهم ها هو، نعطيكم واحد اللقطات. عندهم داكشي زويون والتأثمينه زعما مناسبه.
عندهم لي بيتزا، لي سالاد، البلا حتى الا بغيتي البلا، لي ساندويتش، كلشي. ها نتوما كتشوفوا معايا الأثمنة ديال لي سالاد، الأثمنة ديال البيتزا. انا كنوريكم الأثمنة، هذا راه معروف. هيا حنا خدينا هاد السالاد، هادي سالاد ديالهم، ديال الريستورون ديالهم، وخدينا ساندويتش وبيتزات. انا خديت بيتزا ومول الدار خدات بيتزا، وبنياتي خداو طاكوس. عرفتوا الدراري طاكوس ولا بدا، حنا فما نمشيو خص طاكوس ولا لي ساندويتش. غدا عندهم لي ساندويتش ديالهم ولا بيتزا زوينين، حيت ماشي اول مره غناكل عندهم. والبنيات خداو لي كلاص من بعد، بناتي خداو لا كلاص. دابا غناكلوا ان شاء الله، وغنتلاقى معكم في الدار. تغدينا الحمد لله والشكر لله، ومشيت دزت وجبت الورقه وجيت وارتحيت واحد شويه. دابا راه 6:30 هادي، عاد دخلت للكوزينه نطوي هاد البريوات، حيت ما غنستعملهمش دابا، حيت غنديرهم كيف ما قلت لكم انا في الكونجيلاتور. هذاك الشيء غنطويهم دابا، غنطويهم، غنوريكم الطريقه باش كنطويهم وانتم غتشوفوا معايا. انا قبضت هنايا الزيت، درت فيها واحد شويه التحميره والسودانيه. انا غنديرهم غير بالزيت، غندهنها بالزيت ماشي بالزبده، اللي بغى يدير الزبده يديرها. قبضت هنايا الورقه ديال البسطيله، هانتوما الحاجب كي داير، شفتوها ديما بلاصه الحرشه هي اللي كنديرو هنايا لداخل هكا. وهنا قبضت وحده قسمتها على 4 هكا، مثل تعطينا مثلثات، باش نديرها هنا الوسط، باش ما تجينيش غير وحيده بهكا. شفتوا؟ نتمنى يكون واضح. قبل ما نديروها بعدا كنديرو الزيت، تعرفوني ندهنو. هذيك التحميره كيعطيها واحد اللون زوين لهاد الورقه. ندهنو هادي حتى هي هكا، ونديرها صافي، نحطها هنا، نحاولوا هكا نخشيوها شويه. نتوما العبار اللي بغيتو ديروهم بريوات، بغيتو ديروهم سيجار، اللي بغيتو. انا شاركت معكم غير هاد الحشو هذا كيجي زوين. عندي فايته دايرهم في رمضان ديال الدجاج، ولكن كندرتهم بالفلفله وبالمكور هادو بلاش. كتجي هاد الحشوه هادي لذيذه بزاف. اللي بغى يدير هكا القياس نتوما اللي بغيتو، هكا في الطعمه هكا، ويدير الفرماج. انا اكتفيت بديك الفرماج اللي درت في الداخل صافي. وغنجبد كندهنوا هاد الجوانب هادو هما مزيان ديال الورقه، وكنقبطو شتي بحال هكا، بحال كنديروا لي بلي. كنتمنى يكون واضح لكم هكا. انا ما غنلصقهاش، غير هكا غتلصق هي بهذاك الزويته اللي درنا. اللي خاف لا تحليه يدير الدقيق، انا ما غنديرش الدقيق، غير هاد الزويته هكا. شفتوا البسطيله ديالي؟ كنتمنى تكون واضحه. انا نعاود معكم حيده، هيا غنعاود معكم حيده. كيف ندهنوها هكا. اللي خاف تحليه يدير طحين، هي راه ما كتحلش. نتوما هادي دهنتها هكا، ندهنوهم مزيان باش يجيونا مقرمشين. هيا انا عمرت القياس اللي بغيت. شتي غندهن هكا الجوانب مزيان ديال الورقه صافي. وكندير بحال هكا، ندير بحال كديري تنديروا لي بلي، هما ديال اللي كيخيطوا اللي عرفوا هاد لي بلي هادو هكا صافي.
كندير هكا الزيت هكا كنسدها غير بالزيت راه ما كتحلش. هيا البسطيله ديالنا انا غنستمر تنكمل وعاد نرجع معكم ان شاء الله باذن الله. وانا كملتهم، ها الكميه اللي خرجات ليا ها هما ديال البسيطلات. شفتوا انا دابا ما غنطيبهمش كيف ما قلت لكم، غنديرهم في الكونجيلاتور. بالنسبه لهذوك بناتي قال لك غدا في الصباح ان شاء الله باذن الله، ما هما بريوات، قال لك قلي لنا بريوات، ها هما درتهم هكا بريوات ليهم. وهنا غنسد معكم الفيديو وغنقول لكم كنتمنى تجربوا هذا الحشو، راه كتجي لذيذ كيف ما قلت لكم، لذيذه وبحال هكا هادو مزيانين وغينفعونا ان شاء الله حتى في رمضان المقبل، راه قريب ان شاء الله يدخلوا عنا يا ربي بالصحه والسلامه يا سيدي ربي، وبرفع هذا الوباء يا ربي، وبالشفاء للجميع يا سيدي ربي، يعني ينفعونا ان شاء الله باذن الله. كنتمنى يعجبكم ويعجبكم الفلوق ديالي اليوم والروتين النهار ديالي كيف ما دوزتو. كنتمنى يعجبكم ودعموني وديروا لي لايك. دمتم في رعاية الله، الى فيديو قادم ان شاء الله.